السلام عليكم ورحمة الله، شلونكم حبايبي؟ وياكم أبو شهم والأكثر تداولا. حاليا اللي جاي يدور بال social media هو زواج حسحس حسام الأمير. يقولون عنده 4 أطفال ومتزوج ورحمة ما تندري به. فخلينا نشوف هذا المقطع ونرجع. انت تدرين بروحك من طبيتي على حسحس طشرتي عائلة كاملة باكملها، خليتيه يطلق مرته، ديح جهالة. اقسم بالقران حرف حرف، حسحس عنده 4 جهال، ولد 3 وبنيه، واللي يقول جهال اخته اقسم لك بالله الكريم جهالة، اقسم لك بالله الكريم. واذا انت تعرف اسم حسحس الصحيحي، هذا مستمسك احد جهالة، واحد من جهالة، هذا واحد من جهالة، اقسم لك بالله الكريم جهالة، مو جهال اخته، عنده 3 ولد وبنيه. بس هو جاي يقول مو جهالي في سبيل يكسب عاطفة الناس. فيا بنت الناس اذا تدرين والله انت وربك بعد، واذا ما تدرين ان شاء الله يصلك هذا المقطع وتشوفينه وتتاكدين. انت يقولون عليك بنت ناس وبنت وادين، صحيح انت يتيمة بس لازم امك علمتك سولفت لك، فلازم تتاكدين ليش الزلمة عاف مرته، ليش طلقها، ليش عاف جهالة وديعهم. اليوم ديح جهالة باكر هم يديحش، نفس الشيء نفس الفيلم. فاتقوا الله يا ولد الناس، ولا تشجعون شخص على خطا. يعني انت جاي تشجع حسحس من تقول له مبروك وتقول له تستاهل، انت جاي تشجع على شيء مو صحيح. فاتقى الله، ما حد يقبلها اليوم على نفسه. اخته تجي مطلقه وجهالها وياها من وراء سوالف تعبانة، من وراء سوالف ما تفتح، والله الكريم ما حد يقبلها قسما بالله. ومثل ما شفت حبايب قلبي هذا المقطع، هذا اكبر دليل على انه حسام الامير متزوج. زين يا ترى رحمه تدري، الوسط يدري، جماهيره تدري، اللي عنده معلومة خليه يكتبها بالتعليقات.